مساء الخير عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ نتمنى نلقاكم هذا الفيديو في تمام الصحة والعافيه. بما انه الدخول المدرسي، يعني بزاف د الناس يبقاو يحيروا شنو غادي يديروا في lunch box ديال وليداتهم. المهم كافكار خديت انا شي حويجات لبنتي وبغيت نبارطاجيهم معكم، لانه راكم عارفين بزاف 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 الامهات كيحيروا شنو غادي ديري هذا النهار، شنو غادي ديري بعد غدا وهي غاده. المهم كافكار غنشارك معكم ان شاء الله تقضيه بسيطة خفيفة ظريفة ان شاء الله يا ربي، والله يرزق كل واحد باش يكون مع وليداتو. المهم بالنسبة للتقضيه، يعني خديتي شي حويجات هكا كان فيهم البرومو في مرجان، ما خديتش الصراحة شي حاجة كثيره. المهم غنشارك معكم داكشي ب les détails. اول حاجة البنات، خديت هنا توست. هذا صراحة زوين، كيجي للفطور هكا للوليدات، ولا ديري لهم هكا mini sandwich. المهم كيصلح بزاف، اما ديري لها فيها الشكلاط ولا فرماجه ولا المهم اللي بغيتي انت باش ما بغيتي. خديت هنايا هاد دانينو، هذا كان فيه برومو. المهم زايدين فيه جوج، يعني فيه 8. بحال دابا ديك كل صباح مثلا تاخد معاها واحد بحال هكا. خديت هنا الفرماج، هنا خديت 13 ديال الدراهم ديال الفرماج الاحمر محكوك، يعني بغيت ندير هكا شي ميني بيتزات صغار، المهم تبقى تاخذهم معاها. صراحة هذه خديتها من الحانوت، ما لقيتش، كنجيب داك الباكيه الكبيرة فيها 94 حبه، ما لقيتش عنده، خديت هذه. يعني حتى فاش كندير لكم دابا المونتاج عاد خديت داك الكبيرة، لان هي اللي كتنفعني، اما هذه ما كتقضي لي والو. راكم عارفين مع الوليدات كيعجبهم الفرماج. خديت لها هذه، هذا شو سميتو السردين، بغيت نصاوب لها ديك بيتزات الصغارين نديرهم لها بالسردين كيعجبوها. خديت هنا 4 ديال السوليز. هتقول اش من علاقة عندها المهم lunch box ديال الدراري الصغار، ولكن المهم هذه على حساب هكا بغيت ندير لها بيتزات وداكشي. خديت هنا يطرو ديال الحليب على حساب باش تبقى تفطر الصباح، لانه دابا بداو القراية تبقى تفطر به في الصباح، لانه ما كتبغيش صراحة تفطر لي، كنسخن لها غير الحليب داكشي وكنعطيه لها. خديت مع ال cornflakes، هذا كيمشي مع الحليب حتى هو زوين، وفيه les vitamines، فيه الكالسيوم، فيه الحديد وفيه الالياف. الصراحة زوين للوليدات، بالخصوص اللي ما كيبغيوش يفطروا في الصباح، يعني كديري لها مع الحليب المهم كتمشي مهني بعدا راه كلات شي حاجة مفيدة. وفيه خلاص الشكلاط، يعني فيه الشكلاط من الداخل. وهاد البواطه كبيرة، وقيله كنت خديتها بشي 35 درهم، فيها 550 غرام، يعني راه فيها الخير. هنا خديت لها العنب، حيت déjà عندي ال dessert وكان ناقصني العنب، جبت لها هنا كيلو ديال العنب تبقى تاخذو معاها في هكا في العشية. هنا خديت لها هاد البواطه هادي وقيله كدير شي 120، خديتها لها صراحة زوينة، يعني كانت عندها هي عندها وحدين اخرين، ولكن الصراحة هادي عجبتني، يعني عملية وفي نفس الوقت يعني مقسمة، يعني كتحطي كل حاجة كتحطيها في بلاصتها، ما كيجيش داكشي شي داخل فشي. المهم كتقسمي لها داكشي في البواطه. هاد القرعة هادي كنت خديتها لها ب15 درهم. هادي الصراحة زوينة ديال الماء ديال الزاج، هي راها زاج، وبحال دابا بغيتي ديري لها الحليب سخون في الصباح ما بغاش تفطر ديري لها، المهم اي حاجة ديال الماء ديال العصير، المهم اللي بغيتي ديري فيها ديري فيها، زوينة. هنا كنت خديت قرعه ديال الشكلاط، ساعات ما شفتش بنتي هزات بمعلقه بدات كتاكل حيت كيعجبها الشكلاط بزاف. هنا في هاد الساشيه عندي في هاد ميكا عندي تقيوتات، خديت لها كل حاجة خديت لها منها شوية. شوف انا مقاتله غير مع بنتي، انا كنجر باش نصور لكم وهي كتجر لي داكشي. قلت لها خلي بعدا غير نكمل الفيديو ديك الساعة خودي. المهم انا خديت لها التمر، صراحة التمر زوين يعني كتاكلو بنتي. هنا خديت لها اللوز البلدي، وخديت لها هنا الزبيب القرقع، خديت لها القرقع. انا ما عرفتش شنو كنت كنقول لكم في هاد، حيت جبان كندير المونتاج من التليفون كيفاش كنت كنهضر معكم كنصدع، ما عرفتش شنو كنت كنقول. المهم هنا خديت لها كاوكاو، هنا خديت لها الكرموس، خديت لها الكرموس، وهنا خديت لها الزبيب. المهم كل حاجة خديت لها شوية بحال كنبقى نخلطو كل مرة ملي تكون غادا ليكم نعطيها شوية. المهم البنات هادشي اللي كاين، المهم غير بغيت ن partager معاكم، وان شاء الله من هنا لقدام غنبقى ن partager معاكم lunch box ديالها اللي غتبقى تدي معاها المدرسة. هادشي اللي كاين البنات، بغيت نشارك معكم هاد التقضيه اللي تقديت لبنتي، والله يرزق اي واحد. المهم داك كل واحد كيمشي على حسب الاستطاعة ديالو. انا بعدا خديت لها هادشي غير في الاول، غير باش نتهنى مابقاش كل مرة نوجد. في نفس الوقت خديت لها داكشي اللي كتبغي هي اللي كيعجبها باش تبقى تاكلو لي في المدرسة، لانه بنتي الماكلة ديالها ناقصه بزاف، ما كتبغيش تاكل لي في الدار. وهادشي اللي كاين البنات، نتمنى الفيديو يعجبكم يا ربي، ولو وصلتوا حتى لهنا ما تنسونيش من الاشتراك و partage، وتهلاو في راسكم.